اللي منتظر بيراميدز ياخد الثلاثيه زي اللي منتظر الزمالك يملى النمليه. لان زي ما قلنا الزمالك كان عنده 8 9 بطولات، جاب لهم شقه 200 متر في المهندسين وحط كل بطوله في اوضه، مش عارفين يعملوا ايه. اما بيراميدز بقى ف8 سنين مليارات بتترمي على الارض عشان ياخد كاس مصر، اللي هو لو وفر على نفسه يروح التوحيد والنور او عالم الرياضه ويشتريه ب 400 500 جنيه. مش اي فريق يعرف ينافس لغايه اخر لحظه، ومش اي فريق يعرف ينافس على بطوله وياخدها بسهوله. انسى يا ابني الكلام ده، وانا قلتها لك قبل كده، بيراميدز فريق مهزوز وهيقع. وراجع كل فيديوهاتي وكل بوستاتي هتلاقي الكلام ده. ده انا ما اخرتهاش عليكم امبارح بعد ماتش المصري، قلت بكره هنضحك ان شاء الله بتعادل الزمالك وخسارته او خساره بيراميدز او التعادل. وقلت في فيديوهات اللي قبل كده يوريتيتش المجنون اللي كان بيصرخ زي المجنون النهارده في الملعب مش لاقي لها حل، وقال لك خلصتوا عليا. في ايه يا جماعه؟ مش عارف اخد بطوله زي الناس. بجد الراجل اتجنن. انا بقول لك يا ابني المنافسه على البطولات ايا كانت بطوله عامله ازاي صعبه. وانا بقول لك اللي عشمان بيراميدز ياخد الثلاثيه يا ابني انسى. ان شاء الله الدوري اهلاوي. النهارده البنك الاهلي بيجمد رصيد حسابات بيراميدز في البنك وفي الدوري وبنتيجه 4-2. يعني سبحانك يا رب، بنفس نتيجه الاهلي والمصري